احكي لي بقى الحدوته جت معاكي ازاي، انك تقعدي تصوري في فيديوهات وتعملي القناه بتاعتك على يوتيوب وتحطي عليها الحاجات. في حاجات بالمناسبه ما راحهاش تلات ارباع المصريين، يعني جبال الملح في بورسعيد والحاجات زي كده في ناس كتير ما راحتهاش. فانت عرفتي كمان المصريين ببلدهم اكتر واكتر. احكي لي الحدوته دي. والله شوف، يولد الابداع من رحم الحب. أنا بحب مصر وبشوفها بقلبي مش بعناية بس. علشان كده الناس دايما معتبراني مثالية زيادة عن اللزوم. الموضوع مش موضوع مثالية. أنتوا علمتونا اللي بيحب حد بيحبه بعبله بكل ما فيه، بالكويس والوحش اللي فيه، وعين الرضا عن كل عيب كليلة، وعين السخط تبدي المساوية. أنا بحب البلد، أبص للوحش ليه؟ أشحن الناس سلبية اللي أحط العدسة وبص للحاجات الوحشة وأقول بص، حتى لو كان عندي انتقاد أتجمل وأنا بقوله للبشر. خلي الناس تفتكرني بالصورة الحلوة. أنا ليه أكون مصدر إزعاج للناس؟ ما خليني مصدر إسعاد ليهم، ومصر فيها ما يسعد الكثير. أقول لك حاجة وأسمح لي أنا اللي أسألك السؤال ده. أرجوك، لو وقفتك قدام بستان وسألتك أنت شايف إيه، هتقول لي إيه؟ أقول لك شايف الشجر والورد والزهور والثمار والخضرة ده طبيعي. ممكن تجيب حد يقول لك آه لو عملت كده بين الزرع هتشوف الحشرات. يكرم السامع. فالحياة من منظورك أنت لها وليس كما تبدو لك. أنت اللي تختار تبص لإيه، وأنا اخترت أبص للجمال وأكون مصدر للإسعاد، وابتديت أتحرك. المشكلة اللي أنا واقعة فيها اليوم إن أنا كل ما أظن أني خلاص بدأت أحصر مصر بقى، خلاص أنا شفت محافظات كتير وكلها كم محافظة وخلص بقى وارتاح بقى، أنا بحس إن مصر بتمط معي. بتكبر معايا أماكن كتير. ما لا تفرد. خاصة مع طبعا الكباري والأنفاق وال... فبتحس الحضارة اللي... فبتحس نعم بقول متحف الحضارة اللي مصوراه. فبتحس عارف الفيديو بتاع متحف الحضارة؟ أنا قصدت أخرج من بيتنا بالتجمع وأخذ الدائري وأخذ الوصل اللي بطلعك على مدينة الفسطاط متحف الحضارة دايركت. لا إشارة، لا زحمة، لا كلكسات، لا تلوث. بص طريق واحد، ولو وقفت عند إشارة أنا قصدت تصور طريق من أوله. شوف الطريق، ها مين يصدق أن ده؟ بصي منظورك. أنا خدت طريق وصلني من التجمع على متحف الحضارة، ولا إشارة ولا زحمة ولا تلوث. بصي منظورك. أنا هنا أقعد أفكر أما الأولاد إيه الذين التانيين اللي يقعدوا يقول لك أصل بقى، وانا ماشي على الكوبري كان في كازوزه بتاعت حاجه ساقعه. تعرف كازوزه ولا لا؟ اللي هي غطا الحاجه ده، انا محطوطه كده فراحت